السلام عليكم البنات، معكم قناة لمسه ام علاء وعماد. هانتوما شوفوا المحل عندي. الناس اللي كيقول لك انت فين كاينه، انا كاينه في مراكش. هانتوما شوفوا المحل. هانتوما كي قلت لكم معكم قناة لمسه ام علاء وعماد. جيت لكم اليوم بواحد الفيديو جديد فيه تويبات ديال الحال بارد، زوينين وغزالين كيحمقوا واعرين. غادي نوريهم لكم ان شاء الله تشوفوهم معايا. بغيت نخدم بهم، نخدم مونطوات، جليلبات بالسنسله، نقدر نخدم جلبات بالصديفات. غندير ان شاء الله موديلات جداد ياك. كنتمنى ان شاء الله تشوفوا الفيديو، تبعوه معايا. واللي عجبها شي توب مرحبا، اللي عجبتها شي جلابه مرحبا بها، واللي عجبها شي manteau مرحبا بها. وانتم كي تشوفوا معايا المحل، حنا كنخدموا جليلبات بلديين، كنخدموهم بالراندا. كيف كتشوفوا معايا هاد الجلابه، هاد ال turquoise هي اللي هنا بالقفطان ديالها جوهره. كاين هاد الجليبه بالطريسنات، وكاين ديك الجلابه القرفيه بالعقيق، منبته بالعقيق، وعبايات ديال دبي، شي حاجة زوينة. ايوا المهم كاين بزاف، وكاين توبات داكشي غزال، يعني كاين la soie، عندنا حتى la soie هنايا. المهم كلشي disponible. هنا غادي نوريكم بعدا واحد الثوب هنا اللي غنخدموا به ان شاء الله مونطوات، وهذا غنخدموا به حتى الكيطمات. هانتوما كتشوفوا معايا واش غيبان لكم مزيان ولا لا. تيبان هو بحال الصوفه. هانتوما شوفوا كيف داير هاد اللون القهوي مع الباج، غزال هاد الثوب كيحمق. هانتوما شوفوا، هانتوما ها الوجه ديالو هو هذا، شفتوا واش يبان لكم مزيان ياك. ومغلف بليكرا، هذا كاين فيه bleu marine، وكاين هاد ال marron، كاين واحد اللون بحال يمكن قهوة وحليب الا ما خفت نكذب، وكاين الكحل. يعني هذا انا نوريكم هاد واحد، هذا ها هو، شوفوا معايا مزيان. هذا الكفة ديالو الداخل، بغيتي تخدمي على هذا الوجه تخدميه، بغيتي على هذا تخدميه. هانتوما شفتوا ورطيطب غزال غزال، رطب تيحمق. كتخدموا به كولونات مع البوديات، تخدمي به كي قلت لكم قبيه طويلة، قبيه قصيرة، تخدمي به جلابه. المهم ها واحد بعدا انا وريته لكم. ها انتم واحد اخر نبعد شي باش تشوفوه. كيف داير هذا الكفة ديالو، هذا الوجه ديالو، الزواقه. هذا حتى هو نفس الشيء، غادي نخدموا به واحد الموديل ديال تركيا غزال. شفتوا دابا انا حيت كنقيسو بيديا، عرفتي انا اللي عرفت الثوب كيفاش داير. ها غزال غزال الثوب رطب وغزال وسخون، ما كيتحببش. على فكرة ان هاد الثوب هذا ما تيتحببش، ما مطليش. ها انتم شوفوا معايا الثوب الاخر. اش كيبان لكم مزيان؟ ها هو في حقه مع التصوير ما عطيش حقه مزيان، يعني ديك هذا les couleurs ما عطينش حقه مزيان. اللي كنشوف قدامي الثوب حتى مع الكاميرا كيبانش في حقه اللون مزيان. ها نتوما شوفوا تنخيطهم ان شاء الله، نعاود نصورهم معكم وتشوفوهم. هانتوما شفتوا. غادي يجي واعر، هذا كيجي واعر. هاد التوات اللي كنوريكم ديال على برا زوينين. ها انتم ها الكفة ديالو، ما عندوش هنا وجه اخر، هذا عنده وجه واحد. هانتوما شوفوا هاد الخزي اللي فيه هنايا، كيبانش لكم حتى مع التصوير، ما تيبانش مزيان، كيبانش لكم مزيان شوية. كاين هذا يا اختي، هذا غزال توب شانيل غني عن التعريف. هذا الكفة ديالو ياك، هذا الوجه، شوف كي دايرو، هانتوما شوف كي داير. هانتوما شفتوا هاد الخيوطه ديالهم هكا، شتي هانتوما. هانتوما نشوف معايا هذا. هذا شانيل توب، كي قلت لكم شانيل. هاد التوب راه هذا ماشي الاحمر، هذا ال rose، ال rose مع bleu nuit والكحل والبيض وش اخر والشيبي. توبات زوينين. اللي بغى البنات شي حاجة مرحبا، نوريكم واحد التوب اخر. شوفوا هذا الكحل، هذا واعر تما الكحل، شوفوا معايا، شوفي يا اختي، شوفي يا اختي هذا الكحل. هذا راه فيه الصقلي، الصقلي بالكحل. شوف الصقلي اش كيبان لكم، الصقلي ها هو شوف الكارو. هاد التوب دابا عرفتي كون تشوفيه قدامك غادي يبان احسن. دابا انا كنوريه لكم هكا، يعني كنقربوا شوية المسافة. هذا الكفة ديالو، هذا وجهه. شوفوا معايا هذا الاحمر، هذا الاحمر مع الكحل. هذا عرفتي الاحمر ديالو كيبان لكم في التليفون، تيبان كيبان لكم بحال l'orange، وهو ماشي orange، هو الاحمر دم الغزال اللي بغيت نقول لكم، دم الغزال. ها انتم حتى هو فيه الصقل كحل، توب شانيل. هادشي فيه جديدة واعرة، شي manteau خلاص داكشي تاني يا سلام، داكشي تاني يا سلام. ها اللي غنخدمو ان شاء الله، نصور معكم فيديو داكشي بغا يجي تاني غزال، غنصور معكم تشوفوا ان شاء الله، تشوفوهم مخيطين. نوريكم هذا الشيبي، هذا الشيبي هانتوما البنات. هذا فيه صقلي صفر وصقلي ابيض الشيبي. شوف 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 الخدمة كيف دايرة، زوين زوين واعر والله الا واعر. هانتوما شوف، انا اللي كنشوف الثوب قدامي عرفتوا كيفاش داير. المهم هانتوما شوفوا معايا، الحق راه ملي غنخدمو غادي يبان ان شاء الله البيسات اللي غنخدم به. هانتوما شوف شوف اش غيبان. voilà نوريكم واحد اخر. ها الاخر، انا كنحل الثوب باش نوريه لكم، حيت انا عندي هنا كوبوات، عندي الثوب متصل، يعني الثوب كبير، وقلت قبل ما نفصلو بلاتي نصورو معكم باش تشوفوا التويبات، حيت شحال وحده كتقول لكم ورينا الثوب، ايوا قلت نفصلوا معكم باش نوريكم الثواب تشوفوهم. حتى هذا شانيل، هذا الابيض ماشي الباج، ماشي ال blanc cassé، ماشي الباج، بيض. هذا بيض بيض مع الكحل والصقلي بيض. الصقلي بيض، ما عرفتش غيبان لكم مع شوية الضوء، هانتوما شوفوا. هانتوما قلت لكم ان شاء الله نخدم منه جليلبات، غنخدم مونطوات في حقا باقي ما قررتش، ولكن راه هادشي اللي غادي نخدم به. الناس اللي طالبيني على الثوب قال لك صوري لنا الثوب نشوفوه، يعني كيلقاو بعض المرات كتقول شي وحده شي حاجة عندي وكتقول لك كون غير ما فصلتيش قول لي بغيت وريني الثوب، وغادي كتقول لك غادي باش نقول لك اش بغيت ندير فيه. ايوا قلت نصورو دابا باش تشوفوه معايا، حيت ان شاء الله غادي نحط هذا الفيديو اللي الناس طالبيني عليه. واش نقول لكم، كنشكركم البنات على المشاهدة، وكنشكر الناس اللي داخلين عندي و كيتفرجوا في فيديوهات ديالي، وكنتمنى الناس الجدد، يعني الناس اللي اول مرة كيشوفوا la chaîne ديالي، يديروا لا abonner ويديروا j'aime ويديروا واحد ال commentaire للفيديو، وقولي كي جاكم هذا الفيديو، قولي كي جاكم هاد التويبات. واش بغيت نقول لكم، شكرا عليكم بزاف.